وسهلا فيكم بحلقة جديدة من أنا بودكاست السيادة الفردية. هيدا أول حلقة من هيدا السيجمنت الجديد اللي عم بعملها على يوتيوب. بيسكلي هالسيجمنت هي حتكون قلعة بودكاست بنحكي فيها عن نيوز جديدة، كل شي بولش نيوز بالبيتكوين نحكي فيها، بنقرا ارتكلز معينين بيحكوا عن هدول النيوز وبنجرب هيك نشوف ليش هالاشي بولش، ليش الاشي منيح للبيتكوين. مثل ما بنعرف انه كل شيء بيصير بالعالم is good for Bitcoin، لا تلون شيء عم بيصير specifically بالبيتكوين شيء عم يطور البيتكوين دغري. فهيدا هيك سيجمنت حبيت اعملها على اليوتيوب شانل، شوف نجرب هيك نطور البودكاست، نوصلها لاودينس اكثر، لانه اجانا كتير suggestions انه نبلش نعمل فيديوز. الفيديوز يمكن العالم اكثر هيك بتفضل تحضر فيديوز اكثر من انه تقعد تسمع. وبالنهاية هيك اللي بدي أعمله إنه يكون وقت يكون في عنا نيوز جديد بالبيتكوين، وهالأيام عم بيكون في كتير عنا هيك أشياء، فبدي بقعد أقرأ بارتيكل معين اللي بيحكي عن هيدي النيوز ونجرب هيك نحلله ونشوف شو الإمباكت تبعه على بيتكوين. بهيدا أول حلقة من البيتكوين. امبارح طلع مثل هيك نيوز كتير مهمة وكتير بولش للبيتكوين. النيوز هي عن قصة البانكس بأمريكا، رح يصيروا هن يعطوا بيتكوين سيرفيسز للكاستمرز تبعهم، مش بس الكاستمرز اللي معهم كتير مصاري بل كل الريتيل كاستمرز اللي عندهم اياهم. فهلا هون عندي قدامي الارتيكل اللي نزلته CNBC تشوفوا البيتكوين قديه صار فيري مين ستريم، يعني حتى اشياء مثل CNBC صارت عم تحكي عن البيتكوين. فهلا هو قدامي هذا الارتيكل، راح اقريه وراح فرجيكم اياه كمان بنفس الوقت. As you can see here الارتيكل تايتل تبعه هو Bitcoin is coming to hundreds of US banks this year, says crypto custody firm NYDIG. NYDIG هي crypto custody firm بتساعد العالم انه تحفظ البيتكوين والكيس تبعهم. هلا هي عامله بارتنرشيب مع البانكس بالولايات المتحدة، بدها تبلش تعطيهم تساعدهم يقدموا سيرفيسز للكاستمرز تبعهم يشتروا بيتكوين. فهون إذا بننزل شوي بالارتيكل حاطين مثل هيك كي بوينتس، 3 كي بوينتس. For the first time, customers of some US banks will soon be able to buy, hold and sell Bitcoin through their existing accounts according to crypto custody firm NYDIG. فإذا مثل ما قلنا الكي بوينت الأساسية من هذا الخبر إنه US banks حيصيروا قادرين مساعدة شركة نايدغ يخلوا الكاستمرز تبعهم يشتروا، يبيعوا ويحملوا البيتكوين كسيرفيس لهم بالبنك. هلا تاني نقطة، banks are asking for Bitcoin because they can see their customers sending dollars to Coinbase and other crypto exchanges according to Yan Zhao, president of NYDIG. لكن الفكرة هي المطلقة، وليش هيك عم بيعملوا البانكس؟ لأنه البانكس عم بيلاحظوا إنه كل هدول الكاستمرز تبعهم عم يسحبوا مصرياتهم من الشركات من البانكس، عم يروحوا يكبوهم بكوين بيس بكراكن والى اخره تيشتروا بيتكوين and other cryptocurrencies. فهون لاحظوا البانكس انه لا، ليش نحن ما بنعطيهم هذا السيرفيس، دغري بيشتروا من خلالنا هدول البيتكوين. فهون ثالث key point. After rolling out the initial Bitcoin product, NYDIG plans on other services including debit card rewards paid in Bitcoin and a new type of bank account that is FDIC insured but pays interest in Bitcoin, he said. لكن هذا عن انه بس يكون في سيرفيس انك تشتري وتبيع بيتكوين من خلال البنك تبعك، صار في عندك سيرفيس، حيصير في عندنا سيرفيس جديد كمان بهدول البنكس الامريكانيه، انه فيك ديبت كارد تبعك تجمع مثل هيك بوينت سيستم وريوردز بالبيتكوين، مثل ما هلا في ديبت كارد ريورد سيستم بالبنوك، كتير عالم يعني معظمنا familiar with it. وزيادة عن هيك حيصير في عنا بنك اكاونت بتفتحه على البيتكوين، بيكون في FDIC insured يعني مغطى من FDIC، وبيدفع انترست فايدة بالبيتكوين. ف very bullish، شيء كتير قوي، شيء كتير مهم بالبيتكوين حاليا. أنا هيك نقرأ أكتر على الارتيكل. هلا هون حاطين مثل فيديو
اكيد رح اعمل حط لينك للارتيكل انا بالديسكربشن تبع هذا الفيديو. اللي بده يحضر الفيديو فيه هذا البريزيدنت، مثل ما فهمت هذا هو البريزيدنت تبع نايدغ اسمه يان زاو، عم بيحكي عن الموضوع. هلا نحن رح نقرا الارتيكل ونجرب نحلله ونحكي عنه بطريقتنا. هون ببلش الارتيكل بيقول Bitcoin may be taking another step toward mainstream adoption. CNBC has learned. لكن CNBC صاروا عم يحكوا البيتكوين بده يروح على المينستريم، بده يروح على العالم كله، مش بس على الكم شخص، على 1% اللي معه بيتكوين بالعالم حاليا. For the first time, customers of some US banks will soon be able to buy, hold and sell Bitcoin through their existing accounts according to crypto custody firm NYDIG. هكذا مثل ما قلنا صار فينا من خلال هدول البانكس من الاكونت، يعني من حساب من البنك دغري اشتري بيع بيتكوين واحمل البيتكوين بالاكونت البنك تبعي. The company is a subsidiary of $10 billion New York-based asset manager Ridge has partnered with fintech giant Fidelity National Information Services to enable US banks to offer Bitcoin in coming months, according to the two firms. لكن هون صار في نوع من partnership بين Fidelity National Information Services ونايدغ كرمال يقدموا هيدا السيرفيسز لعدد كبير من البنكس الأمريكية. هون بقلنا hundreds of banks are already enrolled in the program، يعني عندنا مئات البنوك بهذا البروجرام. According to Patrick Sells, head of bank solutions at NYDIG, while the firm is in discussions with some of the biggest US banks, many of the lenders that have agreed to participate are smaller institutions like Suncrest, a California-based community bank with 7 branches. لكن هون عم بيقولوا لنا انه في كتير hundreds of banks حابين يشاركوا بهذا البروجرام. فعندنا هيدا lenders حبوا انه يشاركوا. هون عطى الاكزامبل smaller institutions، حتى الانستتيوشنز شوي صغار مثل سانكراست اللي عندهم 7 branches بكاليفورنيا، هي كاليفورنيا بيست كوميونيتي. اوكي، لكن هون هذا كوت عم بيقول من سيلز، باتريك سيلز اللي هو مثل ما قلنا فوق هو head of bank solutions at NYDIG، عم بيقول what we're doing is making it simple for everyday Americans and corporations to be able to buy Bitcoin through their existing bank relationships. مثل ما قلنا انه بتصير دغري من البنك تشتري بيتكوين. Sales said, if I'm using my mobile application to do all of my banking, now I have the ability to buy, sell and hold Bitcoin. يعني as simple as that. بس إذا عندك ابلكيشن البنك تبعك اللي بتشوف عليها مصرياتك، بتشوف عليها الستيتمنت اوف اكاونت، بتعمل كل امورك البانكينج امور على هيدي الاب. هلا صار فيك تستعمل هيدي الاب، مش هلا يعني بس يعملوا امبلمنتيشن لهيدا البروجرام او هيدي السولوشن، صار فيك تستعمل الابلكيشن تدخل تشتري بيتكوين، منك مضطر تروح على تنزل كوين بيس ولا كراكن ولا غيره من الاكسشينجز بامريكا. Until now, Bitcoin adopters have relied on apps from a new generation of fintech players like free trading brokerage Robinhood, payments giants PayPal and Square, or crypto-centric firms like Coinbase. مثل ما قلنا بطلت انت مضطر انك تتكل على هدول الفيرمز يعملوا لك هيدي السيرفيس، صار البنك دغري بيعمل لك هيدي السيرفيس. Banks on the other hand have steered clear of Bitcoin for retail customers, only recently announcing plans to allow rich wealth management clients to be able to wager on the cryptocurrency. يعني من قبل كانوا البانكس يعني كانوا يمشوا شوي بالآخر، هيك جربوا يعطوا شوية سولوشنز للي معهم مصاري زيادة بالبيتكوين، يعني سوري اللي معهم مصاري كتير بحساباتهم. هلا بهيدا السولوشن مش بس اللي معه مصاري كتير، صار الريتيل كاستمر، حيلا حدا عنده بطاقة عنده حساب بالبنك صار في. فهيدي هي النقطة اللي هلا عم بجربوا يوصلوا. Banks are now asking for Bitcoin because they can see their customers sending dollars to Coinbase, Kraken and other crypto exchanges according to Yan Zhao, President NYDIG. لكن لاحظوا البنك انه كتير مصاري عم بيروحوا على الكريبتو اكسشينجز، فلاقوا opportunity انه ليش نحن بنعطي هذا السيرفيس instead. This is not just the banks thinking that their clients want Bitcoin. They're saying we need to do this because we see the data. Zhao said they're seeing deposits going to the Coinbases and Galaxies and Krakens of the world. لكن
لاحظ انه كثير عالم عنده ديماند لهيدي الشغله. اذا في ديماند يعني في برودكت له، يعني بدنا نبلش نشتغل على برودكت ونلقط هذا الديماند. هون بكفي الارتيكل وبيقول peer pressure. تنشوف شو قصدهم. As hundreds of smaller banks sign on, giants like JP Morgan Chase and Bank of America could face pressure to offer crypto to their retail banking customers, according to Rob Lee, head of digital banking at Fidelity National Information. لكن هون اللي عم بيقولوا هو انه بما انه هذا البروجرام رح يوصل لكثير بانكس، هذا السولوشن رح تتبعها كثير بانكس، hundreds of banks في الأول، هذا الشيء حيحط مثل ضغط على البانكس الكبيرة اللي هن جولدمان ساكس والبنك اوف امريكا والجي بي مورغان انه يفوتوا هن باللعبة كمان، لانه حيصير في عليهم ضغط، حيصيروا مضطرين انه ياخذوا هيدي الشغلة بشكل جدي اكثر اذا واحد في يقول. In March, Morgan Stanley was first among banks to offer Bitcoin funds to its clients, CNBC reported last month. Goldman Sachs quickly followed with an announcement of its own, and JP Morgan is reportedly looking at its own product in conjunction with NYDIG. كان هون عم بيقولوا انه مثل ما قلنا كل البانكس عم يبلشوا يطلعوا على هذا الموضوع، حتى JP Morgan reportedly looking at its own product in conjunction، يعني عم تفكر تعمل البرودوي تبعها لها مع كمان نايدغ اللي هي عم تشتغل على هذا السولوشن. But in those cases, banks have relegated Bitcoin to ultra-high net worth individuals and family offices with tens of millions of dollars. Most people can't invest in things that institutional investors get to invest in, Zhao said. With Bitcoin available through your bank to pre-purchase with as little as $1, now you have an attractive asset that's available to be owned by anyone, any amount. We think that's a huge for economic empowerment. لكن هون عم بيقول إنه الهدف من هذا البروجرام إنه كتير عالم اللي هن الريتيل اللي هن الصغار بالبانكس اللي عندهم معاشات قليلة، اللي عندهم حسابات صغيرة بالبنوك، ما عندها أكسس على كل الأشياء اللي أغنياء عندهم أكسس عليهم. فاليوم عم يجربوا يوصلوا البيتكوين لهذا العالم، لهول العالم، لأنه البيتكوين صار شيء كتير اسينشال للعالم، صار شيء من أهم التولز لواحد إنه يضم مصرياته فيهم ويفكر للمستقبل. فاليوم عم يجربوا يوصلوا للسمول انفسترز، للسمول ريتيلرز هذا البرودكت، وعم يوصلوا البيتكوين يعني. While Fidelity National Information, which is a vendor to banks with nearly 300 million checking accounts, will handle the links to lenders, NYDIG will take care of Bitcoin custody and trade execution. Disclosure will make it clear that it is NYDIG and not the banks that handle the Bitcoin, and the cryptocurrency won't be FDIC insured according to Zhao. فإذا هيدي شغلة كتير مهمة، ومن أهم الأشياء اللي انقالت بهذا الارتيكل إنه الفيرم اللي هي نايدغ هي رح تكون مسؤولة عن الكاستدي تبع الكريبتوكرنسي، هي رح تكون مسؤولة عن الحمل تبع البيتكوين، عن إنه تساعدك تحملها تشتريها وتبيعها، مش البانكس. وهذه شغلة منيحة ليه؟ لأنه شركة مثل نايدغ شركة كتير مهمة بهذا السبيس، وصار عندها خبرة بهذا السبيس، وبتعرف عن جد ريل بيتكوينرز شو بدهم وكيف ما تخلي العالم تخسر مصرياتها. فأنا بحس هيدا من أهم النقط، إنه مش البانكس هن رح يحملوا لك البيتكوين، أنت بتحملهم من خلال نايدغ، وهيدي شغلة كتير مهمة. Fidelity National Information, based in Jacksonville, Florida, caters to banks, providing access to services like chatbots or Apple Pay. It's also a heavyweight in the payment industry, and 2 years ago bought processor Wordplay for $35 billion in the sector's biggest acquisition till date. لكن هون عم بخبرونا أكتر بس عن Fidelity، وهي شو هي هيدا Fidelity National Information. It's a big company. Banks will determine how much to charge their customers for Bitcoin trades and retain most of that fee revenue according to sales. After rolling out the initial Bitcoin product, NYDIG plans on other services including debit card rewards paid in Bitcoin and a new type of bank account that is FDIC insured but pays interest in Bitcoin, he said. لكن اللي عم بيقولوا انه البانكس اكيد هن رح ياخذوا الريفينيو بس تشتري وتبيع بيتكوين تبعهم، بيحطوا البرايس تبعهم اللي بدهم اياه، يمكن يكون اغلى يمكن ارخص من
كريبتو اكسشينجز بالنهاية العالم تعمل شو المور كونفينينت وشو السعر الأفضل بالنسبة لهم. وهون زيادة عم بيقولوا إنه نايدغ ما حتوقف هون، حتعمل سيرفيسز أكتر لهدول البانكس، إنه يصير في ديبت كارد بيكون فيها ريورد سيستم للبيتكوين، وزيادة حيكون في عندك ديبوزيت اكاونتس بيكونوا FDIC insured، يعني بيكونوا في عليهم اسيورانس من FDIC وبيدفعوا الانترست بالبيتكوين. فهذه شغلة كثير قوية، وصراحة كل ما أقرأ أكثر كل ما أحس إنه هذا النيوز شيء كثير كثير مهم بالنسبة للبيتكوين. Most people would own Bitcoin if they could do so through their existing banks, according to a survey commissioned by NYDIG that allows them a single view of their financial assets and avoid the need to sign up with another institution and fund accounts with the money transfer that typically takes 3 to 5 business days. لكن ها مثل ما قلنا بالأول إنه مع هيدا السولوشن بتصير أنت كزبون للبنك ما إنك مضطر تشيل مصرياتك من البنك تكبهم بكوين بيس أو بكراكن أو بباي بال أو بغيرهم تشتري بيتكوين. صار فيك دغري تعملها من البنك وبشكل أسرع، وتقعد تنطر ل3-4 أيام وتعمل KYC مرة تانية. كل هالأمور المعقدة اللي بتصير مع الكاستمرز أو العالم اللي بدها تشتري بيتكوين بس بتوقف لأنه بتحس إنه البروسيس شوي معقد. هلا صار أهين بكتير مع هذا السولوشن مع هذا البرودكت. أوكي، فلكن هذا كانت هذا هو تقريبا كل شيء بهذا الارتيكل، وتقريبا أغلبية القصة أو الشيء اللي نحن بهمنا نعرفه عن هذه النيوز، عن هذا الخبر اللي كتير مهم بالبيتكوين. بس حبيت هيك زيد كم نقطة أنا بحب أقولهم وهيك تعليق عن هذا الشيء اللي صار. أهم شيء بهذا العمل أو بهذه الخبرية إنه البيتكوين بيصير أكتر متداول، بيصير أهين إنك تشتري بيتكوين أنت كحامل حساب أمريكاني عايش بأمريكا عندك حساب ببنك أمريكاني. صارت أهين بكتير بالنسبة لك إنك تشتري بيتكوين مع هذا السولوشن. سو هيدا أهم شغلة. It's too easy. anyone can do it هلا. سو هيدا أهم شغلة أول شيء واحد يقوله. أنا ممكن حدا يجي يطلع بالكاونتر أرجيومنت ضد البيتكوين بيقول إنه طيب بس ما نحن الفكرة من البيتكوين إنه هيدا بيتكوين بدنا إياه يستبدل البانكس، بدنا إياه يستبدل هيدا الليجاسي وورلد، البانكينج انستتيوشنز كلهم، كل هيدا العالم تبع الفيات. مزبوط. هلا هو أنا بجاوبهم إنه مزبوط، البيتكوين جاي يستبدل هيدا الشيء و it can do that ورح تعمل هيدا الشيء. بس الفكرة هي هون إنه البيتكوين ما حيلغي فكرة المصارف. أوكي، حيضل في مصارف مع البيتكوين. هلا مزبوط في كتير منا بيتكوينرز منهم أنا بفضل إنه يحط البيتكوين تبعه أو يشتري مثلا بير تو بير ويحط البيتكوين تبعه ب نون كاستودي والت، سيلف كاستودي والت، ويكون معه الكيز تبعه وإلى آخره. بس كلنا بنعرف إنه مش كل العالم رح تعمل هذا الشيء. ففي كتير عالم رح تحط البيتكوين تبعها ببانكس، وهون بتجي من هذه الفكرة إنه يصير في سولوشنز لهدول العالم إنه يحطوا مصرياتهم بهدول البانكس. بالنهاية المشكلة مش هي البانكس، المشكلة هي السنترال بانكينج. يعني البيتكوين اليوم هدفه إنه يستبدل المصارف المركزية، أوكي، اللي هي شغلتها تطبع مصاري وتعمل مثل قوانين وقدرات على هدول البنوك اللي منهم صاروا تقريبا أكثر من 100 سنة مش قادرين يشتغلوا مع بيور فري ماركت. اليوم حيجي البيتكوين ويغير هذا الشيء. يعني أنا برأيي البيتكوين أو المصارف البانكينج سيستم من هو بحد ذاته مشكلة، بينما البانكينج سيستم تحت المصاري الحكومية وتحت البنك المركزي هذه هي المشكلة. فاليوم بس يصير في عندنا بيتكوين، بس في التعامل بالبيتكوين، والبيتكوين معروف البروتوكول تبعه إنه ما فيك تستخرج تعمل تعدين أكثر من 21 مليون بيتكوين، وفي عنده قوانين لهذا البروتوكول ما فيك تغيره وإلى آخره من هالأخبار عن البيتكوين. هو رح يخلي أو حيجبر هذه المصارف أنها تشتغل حسب قوانين مش المصرف المركزي، لكن حسب قوانين البيتكوين اللي هي قوانين السوق الحرة 100%. لكن بحس هذا كل شيء حبيت أقوله اليوم عن هذا الارتيكل وعن هذا إن شاء الله تكون عجبتكم هذا السيجمنت الجديد بالألعاب بودكاست.
بودكاست السيادة الفردية. إذا حدا عنده هيك كومنت أو فيدباك معين بحب يفسره أكتر، إلنا شو فينا هيك نحسن بهذا البودكاست، بليز حطوا بالكومنتس أو يعمل لي دي ام أو يعمل لي منشن على تويتر @على بودكاست، وحجرب قد ما فيي هيك نظبط أكتر ستيب باي ستيب يكون عندنا better content. فمرسي لكل اللي حضروا، وتحضرونا بحلقة جديدة من الألعاب بودكاست.